السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله نلقاكم غاية. اليوم جبت لكم وصفه خفيفة ظريفة، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. هنايا درت لكم ال mélange، ان شاء الله تجربوه. وهنايا راني دايرت لكم مطلوع بالفرينه، ان شاء الله تاني تجربوه. هنايا عبر مضبوط، ان شاء الله تجربيه. ما تنسيش ديري لي اشتراك و j'aime الفيديو. مرحبا بك معايا في مطبخ ام يحيى. نبداو على بركة الله. انا بغيت نشارك معكم وصفه تاع المطلوع اكسبريس، يجي شباب روعه. هنايا راني دايرة كاس تاع ماء، عبرت بهذا الكاس تاع ليموناد. ندير مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز ومغرفه كبيرة تاع سكر، نخلطها هنايا ونخليها هذه تتفاعل شوية. هنايا راهي تفاعلت معايا الخميره بعد واحد 10 دقائق هكا. هنايا ندير لها شوية سانوج، ندير لها مغرف صغيرة تاع ملح، وهنايا ندير مغرف كبيرة تاع زيت، وهنايا نلمها بالفرينه. هنايا نلمها بالفرينه ونخليها طرية وما تتلاصقش، شوية شوية شوية، ماشي ناشفة ناشفة وماشي لاخر. دوك نوريكم القوام تاعها. هاهي العجينة تاعي، شوفي كي تجي طرية، تتلاصق شوية بس ما تنحكمش معاك في اليد. هيا لا دروك انا هنايا نرمدها في السميد وخليها تخمر. نجو للوصفه تاعنا. راني باغي ندير هنايا ال mélange تاع الدجاج اللي متكون من الكانصه. هنايا الكانصه انا راني طيبتها. هنايا الكانصه تاعي راني طيبتها، شوفي كي تجي دايرة. راني طيبتها هنايا في الكيكوطه، وراني طيبتها هنايا بلا ملحة. وهنايا راني دايرة سكالوب، راني دايرة غير كمشه صغيرة. وهنايا عندي mélange تاع كبده تاع الدجاج مع القلب تاني تاع الدجاج. وهنايا راني باغي نزيد له البنه بالمرقاز. هنا ما عنديش حبات كبار، ما عنديش حبات بزاف، وانا نقول هنايا عندي حبات غير هادو اللي راني باغي نبنن بهم الطبق تاعي. انتيا هنايا عندك هادو المكونات ديري، ما عندكش هادو المكونات نقصي. المهم les épices والطريقة تقعد هي. هنايا في المقله راني دايرة شوية زيت، ما تكتريش على خاطش المرقاز تاعنا يدير لنا هذاك، يزيد لنا هذيك la sauce تاع هذاك الزيت. الا عندك كمية كبيرة ما تكتريش، ما ديريش كاع الزيت، خلي المقله ناشفة وخليه يتقلى. هنا راني قليته شوية، دروك نزيد معاه les escalopes، على خاطر هنايا les escalopes يشدوا لي شوية طياب. ما رانيش مكثره، دايرة كمية ثانية قليله، هذا ما راني دايرة فيه. نتيا تبغي تضاعفي الكمية ضاعفي. انا هنا عندي الكبده بزاف، لبيها ما كثرتش المقادير واحد اخرين. هنايا بعد ما تقلاو لي شوية الشيرات، هنا ماشي زعما راني نطيب فيهم حتى لتم، هيا لا غير نقليهم غير شوية في هذاك شوية زيت، غير قد ما يتحمروا لي هيا، ونبدا ندير في المقادير واحدة اخرى. تما ماشي حتى يطيبوا كاع، خاطش غادي مادامني نكمل في المقادير مادام هما يزيدوا يطيبوا. هنايا ندير الكانصه تاعنا، هيا لان الكانصه انا هنايا راني مطيبتها قلت لكم في الكيكوطه. اللي بغات تطيبها في المقله طيبها، بصح هي راهي تشد شوية طياب. انا نبغيها هكا، كي نبغيها بسيسه تكون طايبه غاية. هيا لا هذه تاني خليها تتقلى هنايا مع هذاك السكالوب والمرقاز. هنايا المرقاز تنجمي تقطعيه morceau يات. بعد ما تقلوا لي نزيد هنايا راني مربيه 3 فصوص تاع الثوم. هذه الاكلة تاع هي الاكلة الاصلية، راه فيها الفلفل الحار اللي هي الجوية، تقطعيها تاني دوائر كما نقولوا les rondelles، هي وديريها تاني تتقلى معاهم باش تعطيك هذاك ال goût. بصح انا هنا ما غاديش ندير من داك الغراوين وكاع ما ياكلوليش الحار. انا درتها هنايا، درتها انا بمراحل. انت تبغي تقليهم كاع في رحبه قليهم في رحبه. هي زعما كاينه على جال السكالوب، شتي ما يطيبش بالخف تاني. هيا لا و même تاني المرقاز درته الاول باش يطلق لي هذاك la sauce، يطلق لي البنه تاعه في هذاك الزيت. هنايا ندير شوية حرور اللي هي فلفل الكحل، وندير شوية ملح. انا هنايا مانيش ملحة كاع المقادير تاعي، مانيش ملحتهم. وندير هنا شوية كمون. كمون هنا ما تكتريش، ديري غير شوية هنايا باش تخلي ال goût الاصل تاعه. هنايا عندي مغرف طوماطيس تاع القوطي تاني نخليها تتقلى معاهم. هنايا غادي نطيبها غير طوماطيس تاع القوطي، ما غاديش ندير تاع الحبة. انتي تبغي هنايا ديري تاع الحبة ديري، بصح ما تكتريش باش ما تجيكش حامضه. هنايا ندير شوية ما نمرق به هذيك la sauce. هيا لا ونخليها تعقد معايا طيب هذيك la sauce. هنايا غير بدات تغلي ندير عليها الكبده. الكبده كما تعرفوها بلي راهي ما تشدش الطياب بالخف الطيب. دروك هنايا نجو لهذا المكون، هذا المكون اختياري. هنايا راني دايرة فيها شوية قزبر. الشيرات هنا اللي ما بغاتش دير فيها قزبر كيما هكا كي يبان، انا ما عنديش مشكلة من ياكلوه كيما هكا. دير له ربطه صغيرة وتحطها في وسط la sauce، تخليها طيب، عقديها وخليها طيب. هنايا راهي خمرت معايا المطلوعه تاعنا. هذه هنايا انا عطيتكم عبر تاع خبزه وحده. هنايا كي تكوني مقلقة وكاع ما تنجميش تعجني السميد، راكم عارفين باللي فيه جهد وفيه، اخدمي هذه يلا يلا وانتي راكي وخرتيها من الطريق. هيا انا دروك انا هنايا نحلها، انتي هنا على حسب السمك اللي بغيتي. دروك انا هنايا نغطيها وندير الطاجين تاعي يحمى ونطيبها. هنايا راهي وجدت معايا الكبده تاعي، شوفي كي تجي شابه وتجي خاطره تجي روعه. ها هو هذا ال mélange تاعنا، اللي تبغيه حار دير له الحار. هنايا نزيد له شوية معدنوس. وهنايا ها هو الخبز تاعنا صاي راه وجد معايا، شوفي كي يجي شباب، يجي روعه، يجي طري ها ويجي خفيف علامة. هنايا انتي هنايا حوشيها في هذاك في الطاجين باش ما تخليهاش بيضة في الحواشي تاعها. هيا لا شهيتك في الجنة حبيبتي. شوفي روعه. ما تنسيش ديري لي اشتراك وجم الفيديو. مرحبا بك معايا في مطبخ ام يحيى. شهيتك في الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.